مرحبا فيكم في قناتي إنا ستار. بتمنى تكونوا بخير. أنا الحمد لله بخير. اليوم قررت أصوركم vlog قصير وخفيف. فقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا like and share and subscribe. طبعا اليوم vlog اللي هو يعني أنا وماما قررنا نخرج هيك بعد العشاء، يعني بعد الأكل قررنا نتمشى شوي ونعمل رياضة. فليش يعني ما راح صور vlog. Yep، طبعا أول شي هون كانت الساعة هيك 8:30، فقررت أعمل همبرجر لأنه كان نفسي آكل همبرجر. فأول شي مثل ما تشوفوا كنت عم بعمل صوص اللي هي صوص للبرجر، وكمان كاتشب، وطبعا الجبن، يعني جبنة الهمبرجر. طبعا إذا ما فهمت ال vlog، ال vlog عبارة عن يعني كل يعني بعد الأكل هيك الساعة 8:30 أو هيك بعد العشاء يعني بعد الأكل لازم نخرج نعمل رياضة، رياضة المشي أو الجري أو الدراجة. فلهيك أنا وماما قررنا بعد أكل همبرجر لازم نخرج. وصراحة كتير كتير الجو كان عندنا مطر، بس يعني الجو كان كتير بارد هيك، يعني في هدوء. أنا بحب كتير هيك، بحب المشي في الليل وهيك. طبعا هون عملت همبرجر وهيك، كان كتير طيب، يعني كتير كتير كنت كتير جيعانة. راح اترككم مع الفيديو وارجع لكم بس خلص اكل. طبعا بعد الاكل قررت اكل اليوم فواكه اللي هو العنب، يعني كتير كتير بحب العنب. وطبعا بعد الاكل راح نروح لنفرشي الاسنان، يعني لازم نفرشي الاسنان بعد الاكل. طبعا واخيرا بعد الاكل صارت الساعة 9، واخيرا انا وماما قررنا نخرج. فالجو كان كتير كتير ممتع الصراحة، كان في مطر بس كان الجو هيك هدوء بارد. فمثل ما تشوفوا هون جبت معايا قارورة مي، وجبت هيك شوية أكلات، يعني مو أكل بس سناك، لأنه قررنا نروح نعمل رياضة. بالنسبة إلي رياضة الجري، بالنسبة لأمي رياضة المشي. الصراحة أنا تخيلوا مشينا ساعة، ساعة ونص، وكمان أنا عملت رياضة الجري وجبت مي، لأنه أنا صراحة ما بشرب مي. بس هون لما خرجنا فقلت يلا راح اجيب مي، يعني هيك راح اشرب. فانا بنصحكم نصيحة، بعد الاكل خصوصي في الليل روحوا تمشوا هيك مع ابوكم او امكم او مع رفقاتكم، لانه رياضة المشي خصوصي بعد الاكل كتير مفيدة، او رياضة الجري اذا بتقدروا. انا مارست رياضة الجري وامي رياضة المشي. صراحة انا مارست رياضة الجري والمشي، لانه كتير كتير بحب امشي في الليل. فراح اترككم مع الفيديو، بس بلش الرياضة راح ارجع لكم. Please please يا رفقات، بدي ذكركم لا تنسوا الاشتراك في القناة وتحطوا ال like، وخصوصي ال share. ال share يعني تبعثوا الفيديو لكل اصحابكم، لانه الصراحة بتعب كتير بالفيديوهات، المونتاج، تصوير الفيديو. يعني please please، تخيلوا هي القناة فتحتها من 5 سنين، ويعني عم بتعب كتير لأعمل مونتاج، وأنا مبتدئة مثل ما قلت لكم. ف please please حطوا لي like واشتراك وادعموني، واكتبوا لي افكار الفيديوهات، وكمان روحوا تفرجوا على الفيديوهات الشورت اللي انا بعملهم. و yep، طبعا مثل ما تشوفوا هون يعني الجو كان كتير هيك، كان فيه هدوء، تخيلوا لانه كان هون ليل، يعني الليل، فالجو كان كتير هيك هدوء. و yep. طبعا هون وأخيرا بلشت أعمل رياضة الجري. شوفوا هون يعني عملت مارست رياضة الجري لمدة 50 دقيقة ورياضة المشي ل50 دقيقة، فيعني مارسنا رياضة هيك ساعة ونص. الصراحة والله يعني الجو كان كتير حماس حماس، تخيلوا في الليل. طبعا أنا مارست رياضة الجري، عملنا يعني عملت شوية رياضة خصوصي بعد الأكل وهيك. وطبعا هون كنت كتير كتير عطشانة، فالحمد لله جبت معي مي لا أشرب، لأنه أنا من الأشخاص اللي ما بشرب مي أبدا. يعني أسبوع يعني بقدر أقعد أسبوع بدون ما، وطبعا هاد الشي مو مليح، بس يعني هيك أنا بقدر أقعد أسبوع أو أسبوعين بدون مي. يعني لازم لازم هيك لازم أجبر حالي لأشرب الماء. yep لا تعملوا مثلي، لأنه الماء مفيد مفيد. فراح أترككم مع الفيديو. طبعا بعد شي ساعة ونص أو ساعتين، لأنه هون يعني خرجنا من البيت كان الساعة ساعة يمكن الصراحة نسيت الساعة 8:30 أو 9، ورجعنا الساعة 10 في الليل وهيك. يعني الصراحة والله الجو كان كتير حلو حلو، ومارست الرياضة رياضة المشي والجري. وهون كنا في المصعد، تخيلوا المصعد وقف، أنا خفت كتير لأنه معي فوبيا من الأماكن المغلقة، فالحمد لله يعني ما صار أي شيء. كنت مفكرة المصعد إنه معطل. فبس بتمنى الفيديو يعجبكم، كان فيديو قصير. فإذا عجبكم ال vlog لا تنسوا تحطوا like and share and subscribe. Bye.